عمو حبيبي، مو ذا ابوك شهيد، انا شو العلاقه؟ انا على باب الله، شو العلاقه؟ عمو، مو ولا جهل جاي يصعدون. عمو حبيبي، دولة يعطوني، انت ما انطيتني، روح روح من هنا. عمو، الله يجازيك، هذا ابن الشهيد هيك تسوون بيه؟ هاي شبيها الدفع؟ خليني اروح اشوف ايش بيه. يا عمو حبيبي، هاي شبيها الدفع؟ ايش سويت لي؟ تدري ليش دفعني؟ مو ذا ابوك شهيد، انا شو العلاقه؟ انا على باب الله. الله يجازيك، هذا ابن الشهيد هيك تسوون بيه؟ لا حول الله، هيك يصير بابن الشهيد؟ ما عنده فلوس.